هذا الساتر العراقي، وهاي ابطال الحشد، هذا بيرغ الحشد. ندور على الجيش السوري، ما هو ماكو. الجيش السوري وينه؟ يمكن ذولاك. شفتهم، انا اعتقد ذنيك الطليان. ذنيك. ذنيك الطليان، هو هذا الجيش السوري، ماكو غيرهم. اي، ماكو بعد غير، ماكو. هسه جاي نباوع نريد واحد، ماكو. وهاي شبابنا هنا موجوده. عاش ايدك. إي، ماكو شيء غير. حيو حيو زلم الناصريه. شوية خواريف وطليان وحشدتوا مشانهم كل الجيش العراقي والحشد والميليشيات والداخلية والفنانات الاستعراضيات والتكتوكرية، وعلى رأسهم أبو ضرطائيل، أبو زربائيل، وبقية كلابكم، كلها انحشدت على الحدود السورية العراقية، وما في احنا عندنا على حدودنا في شوية خواريف وطليان. شلون إذا عن جد إجا الجيش السوري لعندكم؟ منو تنادون؟ منو تحشدون؟ تنادون مهديكم المنتظر ولا تنادون صاحب الزمان مشان يوقف معاكم؟ عيب عليكم، استحوا يا ولو، عيب عليكم، استحوا. ما انتوا حاسين حالكم انه انتوا عن جد ناس تافهين، انه انتوا عن جد ناس كلاب جعارية بس تنبحون وتعوون وما حدا شايفكم من الجيش السوري ولا من القيادة السورية، تاركينكم تغنون وترقصون على الحدود وتدبجون وتجيبون بهالفنانات الاستعراضيات وهالإعلاميات اللي كل وحدة الله يستر عليها خبرة. الجولاني مو عندكم ولا داير باله عليكم ولا شايفكم اصلا. لك مو هذا السفياني، مو هذا السفياني. خلاص اقتنعوا، عندكم في الروايات اخ من الروايات.